عندي. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله مرتاحين. جيناكم اليوم بحلقة جديدة من قناة صياد السهر. اليوم الفيديو عبارة عن صيد القطع، انا وحسين. تحياتي للجميع، اعطونا لايك واشتراك. قواك الله، قواك الله. ان شاء الله فال خير. فال خير. شوف والله، شوف نيباني. هاي. هاي الدوم، شوف النيبان ما شاء الله. يلا ذبحه ذبحه. وش تكيد طارق؟ ادري بيه. يا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. عافية. قواك الله، قواك الله ابو فلاح. يلا عاشت ايدك. هن اثنين يا اخوي، ذيك الثالثة ذا مو نكتلنا اثنين؟ اثنين؟ اي. واقف، خلنا نقبلها. بس اوقف شوي ثواني، ارجع ارجع بس لك كيف. طبلهن؟ طبلهن. لا انزل. طيب. انزلهن؟ لا نزل، خل طيرن عن الحلال. ذيش وين زرقت لنا ذي حسن؟ وين؟ ايش زرقت؟ علي يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هذه اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى على محمد وآل محمد. طبعا يا اخوان ما اقدر، ما الحق المن الجنة ثلاثة ثلاثين ثلاثة. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله. يا الله، اللهم صل على. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي وحدة ان شاء الله خير. عافية عافية والله سبع. اللهم صل على محمد وآل محمد. روح روح قدامك. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. طاحت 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 علي، طاحت. يا الله، انا اذبح هاي واروح اجيب ذيك. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله يا الله، ان شاء الله بالخير. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 يا الله. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي سفرة اليوم. هذا القطع جاي يجي، ما جاي يلحق حتى صور والله. احنا هاي لعيونكم. هاي لعيونكم اخوان. يا الله. طبعا يا اخوان كاميرا كانت عندي وبعدين وديتها على حسين، وهذا القطع خير من الله، خير من الله. اخوان هذا القطع مالتنا ناشرينه، شوفوا هاي وحده طاحت ثانيه اسوي. هذا القطع مالتنا ناشرينه، انا اسوي الصوره عدله. هذا القطع ناشرينه على مود يجي القطع يحط عليه البقر، وخير من الله الصيد. شوفوا اخوان هذا القطع مالتنا، وبعد مجموعه يم حسين. هاي اخوان شوفوا هاي همين اجتني هسه وانا جاي اصور ثانية. يا الله خير من الله القطع. نصوركم ان شاء الله لقطات حلوه. تحياتي للجميع. صيد مالتنا وخير من الله. انا افتر هذا الصيد مالتنا، طلعنا لقطات كلش حلوه ان شاء الله تنال اعجابكم، وخير من الله. ويا حسين بعد اكو قطع هوايه، خير من الله. حسين شيء تعبنا كلش كلش هواي، تعبنا يعني هواي كلش تعبنا. واليوم الكسرية هاي مالتي كرال ام البطة، كرال ارامس. تحياتنا لاخوتنا اللي ما حاضرين، نوفل الحسنة وابو عباس. ابوي ما جاي اليوم لان صارت طلعة مفاجئة. طبعا يا اخوان الجراعي هذا اللي عنده غنم يم اخوي حسين وطا غداه، وهو الزلمه مكلف بينا الا يخلينا نتغدى يمه. احنا نريد نروح لان تعبانين كلش، والرجال الراعي مكلف بحسين الا تغدون الا تتغدون. ايش قد عندهم روح طيبه اهل القيعان، والله روحهم كلش طيبه. بس اكو ناس مؤذيه، ناس مؤذيه يعني يجي من الحلال يرمي، لا يسترخص من واحد، لا يحاكي له واحد. هاي المشكله اللي بيهم ما يبطلوها. هسه اني طلعت امس، اول امس العفو، انا وحمزه هي بدايه الحلقه كملت. اول جيت لقيت الطير، ما رميت ولا طلقه، رحت حاكيت الراعي وسولفت وياه واسترخصت من عنده وكلب بيه للغدا، وهاي يلا طبيت رميت. ما يصير، لازم تطون تخلون احترام للناس، احترام للناس، يعني تخربون حتى محتوى الصيد كله، والله تخربونه اذا ما استرخصون من العالم. والنعم من الناس اللي طيبه، انا اعرف اكو ناس تعبانه حشاكم. ان شاء الله اليوم سفره ممتعه ممتعه، وهذا الصيد الحلو والجو الحلو. هذا حسين هل جه يا حسين جه، نتلقاه. والله ابو علي قواك الله قواك الله. اليوم تعبيك هاي من الرمي ومن الخطو، مو؟ لا من الخطو. خير من الله هذا اليوم مخليه يمشي. لا من الخطو هاي تعبت. لا انا ما اخطا، انا ابو علي. انت ابو علي. هذا الطير اخوان ناشرينه، شوفوا خير من الله. علي ترسنا القابي. ان شاء الله طلعت لقطات حلوه لابا وعلينا هنا. والله لقطات فول حسن، شوفون المشاهدين. هاي طبعا معروفه من هذاك الموسم، هاي عناقي ما ترجع خالي. دائما شلون ترجع خاليه؟ ما نخليها ترجع خاليه. طبعا هذا الطير هاي ناشرينه. هذاك عندك شوم. الله قواه الله قواه الله ابو فلاح. هاي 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 وحده، هاي وراك. انت بسم الله الله اكبر. عف يا وليدي. يا الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. يا الله اخوي دش دش. شوف ما ارجع اذا ما اترسل. يا هاي الجنطة العجيبة. اللي اكو بيهم ناس يقولون ليش تحسمون الطيرة؟ الله وكيلكم من نحسب الطيرة عندنا اول بداية ناس فقرة نعطيهم من الطير، عندنا ربعنا واخواني اللي ما يقدر يطلع اكو عنده شغل كله نعطيه. فمن نحسب مثلا 50 طيرة، 10,000 لون 10,000 لون، كلنا يعني مقسمات، مو عبالكم يعني نحسب انه عازلين الطير وهيجي، لا. وهذا القطة خير من الله. يلا يلا ابو علي، يلا على حمل حمل. تقدر ناخذ الكسريه مالتك؟ اعطيني الكسريه مالتك. وقف وقف، اعطيني الكسريه. ما تقدر. ما اقدر، طقت العلاقة حزوها. حزوها المتابعين؟ حزوها اي. ايه حزوها من هذاك الموسم. حزوها. يلا خلينا نرجع. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. تحياتنا للي ما حاضرين، ذكرناهم ابوي نوفل وعباس، لان هي بعد بداية موسم ان شاء الله نوافيكم بسفرات وحلقات حلوة وممتعة. والله اليوم كلش تعبنا، رغم تحياتي لكم. ما ادري اليوم اسوي غدي لا، تعبان. نشوف، خلينا نشوف حتى اذا نكمل لكم الحلقة.